خساني، oui، خساني. Alors pardon، نعاودو. كيما كانت معكم قهوة القسطو، découvrينا la voix moche تاع هشام، راح نمروا directement للمترشح الثاني واللي هو خساني، والعنوان تاعه البلاد. يا خساني تفضل. الهواري ويا الوالي وحنا جينا طايرين. سيد الهواري ويا الوالي وحنا جينا زايرين. اسيد لها سيدي، هاي نازو هشام يرقص، هذا نعرفك دي جي. السلام عليكم. خلعتهم، دهشتهم، كنت بارع، حسبوني سهل، حسبوني ميت 42 عام، حسبوني غادي نقعد هاك، بصح انا لقيتها لقيتها لقيتها، لقيت مدامها. بركة بالبركه. يمزك قاعد اللي قلنا انا artiste. خلعتهم، قالت لي انت شباب تيميني وعندك العينين، وانا هاك نعور فيهم هاك. شوفي هذه، قالت لي تعجبني تقتلني. حسبوني سهل. صحابي اللي خدموا في المسرح قالوا لي اسمع، انت الا قعدت هكا ما ديرش الدار، تموت عازب يا الهلا. وانا من بعد نفوت عليه ها بلوطو، تركب عمري مهاني، طلعي تطلع، نقعد في الكرسي، ندير السنتوره، طلع الزداج، هالشيات راك عارف، ها ونبغيها ما نبغيلهاش الهضره، نطلع ونفوت عليه. الدهشة عند الدخلة حكمتني، السكنة تاعهم كي دايرة ولا ابويا خي بوها باين بلي escroc كبير. بصح معليش، انا تاني من ديهان ولا escroc junior، نبغيها نعشق فيها. ها بصح انا طاح درت ماشي عرس ماشي خطبه. وين شكون قال لك خطبه؟ شكون قال لك خطبه؟ غير كلمه، غير قلت لها je t'aime، راح تقرب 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 عند بوها، زوجه لي، je suis là زوجك، كاش مشكل. ها 40 عام، 42 عام، هاك ال moustache مازال طالع، هاك عبد القادر 44 تعرفه انا هو هاك. طيب باش تزوجت les gens تاع دروك غير نوض غير هكا شرطه، بويا باغي نتزوج، بويا باغي ندير الدار، بويا باغي نستبيت. ما يحشمش connard، لعنة الله عليك. انا بتزوجتها تا غنيت في الكوزينة وشا غير باش ما تفهمني، نغني لها في الكوزينه، نلعبها حداها، ناكل وغني ما دار فيا ذاك الخمري، ذاك الخمري ما دار فيا ولد الحمري، ولد الحمري، عاود ما دار فيا ذاك الخمري، ذاك الخمري وما دار فيا ولد الحمري، ولد الحمري. وش تقرمد مالك؟ ما فهمتش هذه، ما فهمتش بالوهرانيه، غني لها شرقية. ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا يصح، لما بست الواوا شتو صار الواوا بح. بالعماي شو ولا هذا؟ والو ما فهمتش، خليها بال anglais. Oh my chibos is not baby the spangla، oh my chibos is not baby. ايه اوه اللي راهم داير بينه من هي les Anglais. يا ما بين نتزوج ما فهمتيش، بين نحكي لك كل شيء. كون على بالك انا كون جي الصحافة الاوروبية وتلقاني 40 عام مازال نقارع في سعدي وميموني، يحطوني في حصة عجائب وغرائب. 40 عام الهيصه صفقوني شان ولا 40 عام الهيصه هاي تقندل، صاي سماو عليه طريق، صاي راه مازال يقروا عليه في جامعه oh le pauvre مدور 40 عام مازال ما يتزوج، c'est bon. وانت مازال تقولي لي حنا على الشيطان. اما عبالكم انا تزوجت خطره وال costume تاعي تزوج 20 خطره. علاه علاه في ميسكم تاعنا تاع المسرح اللي يبغي يتزوج يديه. عبالكم كل وحده ديرنا كري كري ولا كاع نتبعوها تك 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 تك. ها والله بصح نبغيها نعشق فيها. كانت مي تشوفني زعفان كاره قانط م dégoûté من وضعية المسرح تقول لي شا قلت عليها حبي عيني والعمر ديالي، نروحوا نضربوا قهوة في قهوة القوسطو، وانا ما عنديش دور وكلا نبيل هذاك يغلي تقدرني حشمه ويقدرني stress. ها مع ليا صحفية تكتب عليا الممثل البارع ندوخهم جيري بغو. درت كي من هاك، كالميت روحي، قدبتها. عمري هضروا فيا قالوا 40 عام قعد هاك، بصح انا لقيتك، je t'aime، je t'adore. اي قهوة غوستو، بصح انت تخلصي. السلام عليكم. اي اي اي. ميرسي، شكرا. ها زوجوها سيدي، ها الشيبانيه. 40 عام ما بغاش ينعل الشيطان. هذه ها زوجها خلاص، ها صحيحه هذا. تفضل الشيخ. سمحوا لي حبك والله تاع بصح، انا محمد خساني عندي 23 ans. هادشي راه قلت بويا زوجني، وذاك الوقت كان ميدان تحرير مبارك. دخلت عندها قلت لها بويا باين تزوج، قال لي لك مبارك كي داروا لها. والله العظيم. Alors حموك سمحوا لي نطول عليكم. تحية parce que واحد ما ينكرش الخير، الاستاذ تاعي محمد ميهوبي اللي قراني وعلمني، وهذا السكاتش ثاني خدمته معاه، استاذ اللي اكتشفني داني بالفاضل محمد في ال one man show، استاذي محمد ميهوبي، شكرا. محمد، oui محمد c'est un ami ثانيك justement. اي محمد نبغيك بزاف. الله يحفظك. هيا الصحة. تفضل الشيخ تفضل. يعطيك الصحة. واش حبيت نقول لك، كاينة une fraîcheur naturelle، une histoire connue mais en même temps كيف رحنا معاك في c'était vivant، donc on est rentré dans ton histoire هذه fraîche، des mots simples. Bon, l'histoire تاع beaucoup d'Algériens، comme deux jeunes Algériens مساكن قاعدين يستناو le mariage، الله غالب. دوكا la manière تبدلت شويه، كي يحب يخطب الواحد c'est facile دوكا باش يقول ses parents. انتم في وقتكم كنتو تشرو الطباصه وكنتو تشرو. Eh. Non, mais non, ce que j'ai aimé le plus, c'est le côté très naturel, très naturel. Tu étais toi sur scène et ورحنا معك، رحنا معك. On t'a accompagné. 8 sur 10. Merci. Fort. مش عارف، les dernières émissions، tout le monde كامل يوري القدرات تاعو الصوتية والشطيح الغناء، c'est formidable، c'est formidable. هذه عدوى شابه، كل واحد يعدي في واحد اخر. Oui، c'est le moment باش توري روحك، تبيع روحك، لازم توري la voix تاعك، توري الرقص تاعك. Tu es très beau، jeune، تعرف تشطح، تعرف تتحرك في الخشبه. كما قال الشيخ، القصة قصة صغيرة ونعرفوها كامل، بصح تبعناك حتى الاخر لانه حكيتها بكل صدق و c'est très plaisant، و chaque émission راك توري بلي j'ai envie d'arriver. و gardez هاد الضحكة تاعك هذه، gardez ها الدخلانيه ومن برا. قلت لي وعيني ثاني، قالت لي عندك العينين. يما يما يما، حوش كنروحو. 8 avec plaisir، 8 avec plaisir. ميرسي، ربي يحفظك. Merci Hassania. Oui, Pour ne pas Merci, redire merci. ce qu'il a dit يعني, toujours. Non, j'ai donné la note directement. Ah, شفت مانيش très bien, نهضر très بزاف. bien, très bien. ما تزيدش تعاودها نبيلة. On s'excuse, on s'excuse. ميرسي. Ah oui, merci. سلامة خساني، الى اللقاء. Message تاعك راه وصل للشيبانيات façon، هذه هي.